كأس العالم والكرة الذكية اللي بتكلف الحكام. تخيل معايا المشهد ده، نهائي كأس العالم، الدقيقة 92، المباراة متعادلة والملعب كله واقف على أعصابه. ميسي بيمرر الكورة، هدف، الجماهير تنفجر، الاحتفال يبدأ، لكن المفاجأة الحكم يحط إيده على السماعة ثانية واحدة ويرفع إيده بإلغاء الهدف. الصدمة تضرب المدرجات، الجمهور مش فاهم، حتى اللاعبين نفسهم مش مستوعبين. لكن الحقيقة إن اللي اتخذ القرار ممكن ما يكونش الحكم أصلاً، لكن كرة ذكية، كرة أرسلت مئات الإشارات في أجزاء من الثانية وقالت للأنظمة التسلل حصل. لأن الحقيقة اللي ناس قليلة بدأت تدركها إن كرة كأس العالم الحديثة مش مجرد كرة، لكن جهاز AI حي بيكلم الحكام لحظة بلحظة. متابعينا الأوفياء، تحياتي، اهلا بيكم في قناه سوبر AI ترندز وحلقه جديده من سلسله AI سبورتس. انا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكيه. وفي الحلقات اللي فاتت شفنا ازاي الملاعب اتحولت لمدن ذكيه وازاي الكاميرات بدات ترسم اجسام اللاعبين بالكامل. لكن النهارده هندخل في قلب اللعبه نفسها، الكوره. لان كوره كاس العالم 2026 ما بقتش مجرد جلد وهوا وشعار رسمي، لكن بقت نظام بيانات متحرك جواها سنسورز وحساسات دقيقة جدا وأنظمة اتصال لحظية بتبعت مئات الإشارات كل ثانية علشان تساعد الحكام والكاميرات والخوارزميات على فهم كل لمسة، كل تمريرة وكل تسلل بدقة ممكن تكون أكبر من قدرة البشر نفسهم. وفجأة أكتر عنصر كلاسيكي في كرة القدم يتحول لجهاز تكنولوجي حي. لكن السؤال المرعب هنا، إذا كانت الكرة نفسها بدأت تتكلم مع الأنظمة، فهل لسه الحكم هو صاحب القرار فعلا؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ المونديال. الكورة اللي بترسل 500 إشارة في الثانية. زمان الكورة كانت مجرد أداة للعب، لكن النهاردة الحساس ده بيشتغل كأنه مخ رقمي صغير. وظيفته إنه بيراقب حركة الكورة بالكامل، السرعة والدوران، زاوية الحركة وقوة اللمسة. والأخطر إن الحساس ده بيرسل 500 إشارة بيانات في الثانية الواحدة. يعني ببساطة وانت بتشوف تمريرة واحدة الأنظمة تكون استقبلت آلاف البيانات. وده اللي بيخلي التكنولوجيا الحديثة تعرف مين لمس الكورة وإمتى بالظبط، وهل اللمسة حصلت قبل التسلل ولا بعده بجزء من الثانية. وفجأة الحكم ما بقاش بيعتمد على عينه فقط، لكن على شبكة كاملة من البيانات الحية. مش بس كده، الكرة الذكية بتكون مربوطة بكاميرات AI وأنظمة أوبتيكال تراكنج وغرف تحليل لحظي. يعني في اللحظة اللي اللاعب يلمس فيها الكرة الملعب كله يبدأ يشتعل، الكاميرات تراقب الأجسام، الحساسات تحلل اللمسة، والخوارزميات تبدأ الحسابات، وفي ثواني قليلة يظهر القرار. لكن إذا كانت الكورة بقت بتشوف كل حاجة بالشكل ده، فهل انتهى فعلا عصر أخطاء التحكيم؟ التسلل الذي لا تراه الخوارزميات. واحدة من أكتر الحاجات اللي غيرت كرة القدم الحديثة هي تقنية التسلل شبه اللحظي، سيمي اوتوميتد اوفسايد. زمان قرار التسلل كان يعتمد على مين الحكم المساعد، بعدين ظهر الفار. لكن في كأس العالم 2026 الخوارزمية نفسها بدأت تشارك في القرار. الكاميرات الحديثة بترسم أجسام اللاعبين بالكامل، حوالي 29 نقطة تتبع على جسم كل لاعب، الرأس، الكتف، الركبة، الكاحل وزاوية القدم. كل ده يتحلل لحظيا، وفي نفس اللحظة الكرة الذكية بترسل توقيت اللمسة بدقة مرعبة. وفجأة النظام كله يربط بين لحظة اللمسة ومكان جسم اللاعب، وفي أقل من ثواني يتم بناء 3D أفاتار كامل للمشهد، نسخة رقمية حية للحظة التسلل نفسها. يعني ببساطة الخوارزميات تشوف المباراة بطريقة مختلفة تماما عن البشر. لكن الحقيقة المرعبة إن الناس أحيانا بتحتفل بالهدف قبل ما النظام نفسه يقرر إذا كان الهدف قانوني أصلا. وده يخلق سؤال خطير جدا، هل التكنولوجيا جعلت كرة القدم أكثر عدلا ولا قتلت العشوائية واللحظة الإنسانية اللي كانت جزء من سحر اللعبة؟ لكن التسلل مش أخطر شيء في الموضوع، لأن الأنظمة الحديثة بدأت تدخل حتى داخل عقل الحكم نفسه. هل الحكم ما زال يسيطر؟ زمان الحكم كان صاحب القرار النهائي، لكن النهارده الحكم نفسه بقى محاط بالشاشات والتنبيهات والخوارزميات، سماعات في الأذن، غرف فار، تحليلات AI
وأنظمة ترسل اقتراحات لحظية. تخيل معايا المشهد ده، الحكم بيجري داخل الملعب، لكن في نفس اللحظة غرفة كاملة من الأنظمة بتحلل اللقطة والاحتكاك وزاوية الجسم وسرعة الحركة، وفجأة يوصل تنبيه للحكم احتمال وجود لمسة يد أو مراجعة محتملة لحالة تسلل. يعني ببساطة الحكم ما بقاش لوحده داخل المباراة، في عقل آخر شغال في الخلفية، عقل أسرع وأكثر دقة ولا يشعر بالضغط الجماهيري. لكن هنا تبدأ المشكلة الحقيقية، لأن الحكم البشري ممكن يشعر أحيانا إن القرار ما كانش قراره بالكامل، وإن الخوارزمية بدأت تفرض منطقها الخاص على اللعبة. وده يفتح سؤال مرعب فعلا في المستقبل، هل هيظل الحكم مجرد إنسان يدير المباراة ولا واجهة بشرية لنظام تحكيم رقمي ضخم؟ لكن إذا كانت الخوارزميات بدأت تتحكم في القرارات، فما الذي سيتبقى من روح كرة القدم أصلا؟ هل انتهت كرة القدم العشوائية؟ أعظم لحظات كرة القدم عبر التاريخ لم تكن مثالية، لكن كانت مجنونة وعاطفية ومليانة أخطاء بشرية، أهداف مثيرة للجدل، قرارات تحكيمية كارثية، لحظات غضب وجنون جماهيري. وده رغم أنه كان مؤلم أحيانا، لكنه كان جزء من روح اللعبة. لكن النهاردة الخوارزميات بدأت تدخل في كل شيء، التسلل، اللمسات، القرارات والتحليلات، وفجأة كل حاجة تبدأ تتحول إلى حسابات دقيقة جدا. لكن تخيل معايا لو وصلنا يوم بقت فيه كل القرارات صحيحة 100%، كل لمسة محسوبة، كل تسلل معروف، كل خطأ يتم اكتشافه فورا، هل وقتها هتبقى كرة القدم أكثر عدلا؟ أكيد. لكن هل هتظل أكثر متعة؟ ولا ممكن تتحول المباراة إلى عملية حسابية ضخمة بين الخوارزميات؟ وهنا يبدأ السؤال المرعب فعلا، هل الكمال الرقمي ممكن يقتل الفوضى الجميلة اللي صنعت كرة القدم أصلا؟ في كأس العالم 2026 الكورة ما بقتش مجرد كورة، لكن عين رقمية بتشوف وتحلل وترسل البيانات وتتكلم مع الأنظمة في الوقت الحقيقي. وفجأة الحكم يبقى محاط بالخوارزميات، والقرار يبقى نتيجة شبكة كاملة من التحليل اللحظي. ويمكن في المستقبل مش هنسأل هل الهدف صحيح، لكن هل الخوارزمية وافقت عليه؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليه. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية في تغطية ذكية خاصة بكأس العالم ومباراة AI أكثر إثارة. وخليك سابق، خليك AI.